لو لسه ما بداتش كيمستري ومش عارف تعمل ايه، او بدات وقلقان من الكيمستري ومش عارف تطمن ازاي، تعال انا اقول لك نعمل ايه. طلبه ثالثه ثانوي، اهلا بيكم في فيديو تعريفك بنظام المراجعه بتاعتنا السنه دي. طلبه كتيره جدا بعتت لنا نظام المراجعه عامل ازاي، هتعملوا ايه، هنبدا ازاي، كل ده هرد عليه ان شاء الله في الفيديو بتاع النهارده. ركز جدا معايا، هقول تفاصيل في غايه الاهميه. سواء انت مستواك قليل في الكيمستري وقلقان منها، فان شاء الله هنقدر نطلع بيك لمستوى اعلى من كده بكتير. لو انت مستواك اصلا كويس وعايز تعلى بمستواك اكتر وتبقى اكثر كفاءه في حل الاسئله، برضو انت هتستفاد جدا جدا من الفيديو ده، فركز في كل تفصيله. الاول خليني اقول لكم طريقه المراجعه بتاعتنا عامله ازاي. احنا المراجعه بتاعتنا يا جماعه بتتقسم لكل تشابتر حصتين، علشان اقدر ادي كل تشابتر حقه في المراجعه. يعني كل تشابتر مقسومه على مرتين. طب المره الواحده هنعمل فيها ايه؟ تعال اقول لك بقى. الحصه الواحده متقسمه لاربع اجزاء. الجزء الاولاني شرح، هشرح نص التشابتر كويس جدا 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 بتفاصيل شديده جدا جدا جدا، وكانك بتسمعه لاول مره، بحيث تسترجع المعلومات القديمه او تذاكر من اول وجديد. الجزء الثاني في نفس الحصه لنفس نص التشابتر هتلاقيني بحل معاك كتاب المعاصر فاينل ريفيجن، اسئله قويه جدا جدا بمستويات مختلفه. وطبعا بنراعي في اختيار الاسئله اسئله النظام الجديد، سواء ام سي كيو او اسي، ونحلها بمنتهى التفصيل. بعد كده عندنا كتاب الوافي برضو فاينل ريفيجن، بنختار منه الاسئله اللي ريليتد لنص التشابتر اللي شرحناه ونحلها بمنتهى التفصيل. واخيرا اهم حاجه بالنسبه لك هي ايه؟ امتحانات السنين اللي فاتت. بنجيب امتحانات السنين اللي فاتت كلها من اول ما نظام جديد بدا، وننقي الاسئله اللي ريليتد لنص التشابتر اللي نشرحه، ونحل الجزء ده عليه في نفس الحصه. فاذا في الحصه انت بتسمع شرح، بتحل معايا كتابين مراجعه نهائيه وامتحانات السنين اللي فاتت اللي جايه من الوزاره، اللي هي اهم شيء بالنسبه لك. الكلام ده بيتم على الخمسه تشابترز، كل تشابتر بياخد حقه وكل تشابتر بياخد الوقت اللي متاح ليه. بمعنى اكيد التشابتر بتاع الاورجانيك اللي هو تشابتر 5 مش هيكون زي الحاجات الان اورجانيك. في ايه يا مستر؟ في الكميه. يعني الاورجانيك بصراحه هياخد مني 3 حصص مش حصتين. ليه؟ لانه كبير وفي تفاصيل كتيره جدا جدا جدا. موضوع النيمنج انت قلقان منه ومستواك فيه مش حلو، هنظبطه في الحصص دي باذن الله. موضوع الكونفرجن ازاي من حاجه تجيب حاجه، والجو بتاع الكوميكس بتاعكوا ده، كل ده هنحله مع بعض ان شاء الله في الحصص بتاعتنا دي. في حين مثلا حاجه زي تشابتر 1 مش زي اهميه الاورجانيك، فهياخد مني حصه واحده بس، هقدر الم ان شاء الله التشابتر شرح كله والحل كله في حصه واحده بس. فاذا كل تشابتر بنديله حقه. النتيجه 9 اسابيع مركزه باذن الله من المراجعه. هنبدا بالاورجانيك. طب ليه يا مستر بدات بالاورجانيك مش بالان اورجانيك؟ لان دي اخر حاجه انت مذاكرها معايا، فبالتالي تقدر تفتكر بسهوله، مش هناخد صعوبه او مش هناخد وقت ان انت تفتكر اللي فات. حاجه نوع من انواع ان انا بديك ثقه بنفسك. انا لو بدات معاك مراجعه من التشابتر 1 هتلاقي من نفسك بتبذل مجهود كبير عشان تفتكر المعلومات القديمه، فتلاقي نفسك بتتهز شويه. ولكن لو بدانا بالاورجانيك تلاقي نفسك فاكر، لان الامور لسه قريبه، فمرتاح نفسيا وهادي، وتبدا المراجعه تمشي ان شاء الله بشكل سموث وبشكل لذيذ جدا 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 باذن الله. طيب لو انت بتسال عن عدد الاسئله، بقى سؤال مشهور جدا جدا، انت تحل كام سؤال؟ ولو انه سؤال بالنسبه لي مش مفهوم قوي، ليه عايز عدد الاسئله وهي كل سؤال فيهم مهم وكل سؤال فيهم بيعلمك شيء؟ بس برضه هجاوبك على السؤال ده. الاسئله بتتراوح من 75 سؤال ل 85 سؤال في الحصه الواحده. يعني ايه؟ يعني كل نص تشابتر هنحل عليه تقريبا حوالي 75 ل 85 سؤال، يزيدوا او يقلوا، عشان بس ايه، برضه مش كل التشابترز قد بعضها. فانت بتلاقي نفسك تقريبا في التشابتر الواحد بتحل حوالي من 150 ل 180 سؤال على التشابتر الواحد، فلو ضربتهم في الخمسه تشابترز حوالي 900 سؤال على كل التشابترز. 900 سؤال دول اسئله مركزه، يعني ما فيهمش سؤال ملوش لازمه، ما فيهمش سؤال مش مهم، لا، كل سؤال فيهم بيعلمك وبيضيف لك شيء جديد. فمهم جدا تبقى عارف انت داخل على ايه، تستعد له جدا نفسيا، وتبقى عارف ان باذن الله المراجعه دي هتجهزك لل60 من 60 في الكيمستري مهما كان مستواك ايه. طيب لو انت طالب قديم معانا فانت اوريدي عارف النظام وعارف المنصه، لكن لو انت عايز تنضم لنا وعايز تعرف نظام المنصه عامل ازاي، تعال احكي لك المنصه بتاعتنا عامله ازاي. انت عادي جدا بتدخل على المنصه بتاعتنا اللي قدامك، بتبدا تعمل اكونت جديد على المنصه، وبنبدا نكلمك ونشرح لك سيستم المنصه. ايه سيستم المنصه؟ ان الحصه الفيديو بينزل لسيادتك ليك 3 مشاهدات، 3 مرات تشاهد فيها الفيديو كاملا، بحيث ان انت شفته مره وحابب ترجع له لاي سبب من الاسباب، في سؤال معين عايز تعيده براحتك تماما، مفتوح معاك لحد ليله الامتحان تتفرج عليه اكتر من مره. البي دي اف بتاع الاسئله بيكون موجود جوه الحصه، يعني مفيش كتاب محدد انت بتشتريه، لا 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 تشيش حاجه. البي دي اف بتاع الحصه الفلانيه جوه الحصه نفسها، تعمله داونلود وتشتغل عليه معانا اثناء الشرح نفسه. الارقام اللي قدامك دي بتبدا تتابع عليها لو عندك اي مشكله، سواء تقنيه، سواء مشكله في الويب سايت نفسه، او لو انت عندك اسئله في الكيمستري. اسئله الكيمستري بتتقسم الى قسمين، يا اما انت بتبعت على الواتساب وبنرد عليك، حد من المساعدين العلميين بيرد عليك، يا اما انا بعمل لك لايف، ودي حاجه سبيشال جدا ليكو، مش
بتتعمل كتير جدا خالص، انه احنا بنعمل لك لايف كل 15 يوم نجمع فيه كل الاسئله اللي واقفه قدامك. فواقف قدامك حته في تشابتر 2 حته في تشابتر 1، بتبدا تدخل تقابلني نعمل لايف انا وانت نحكي فيه عن كل المشاكل اللي بتواجهك في المذاكره او حتى غير المذاكره يا سيدي، لو انت عايز تدردش معايا اي دردشه عامه. يعني الفكره هنا اني بحاول ادي لك دعم علمي ودعم نفسي، علشان الفتره دي مهم جدا جدا ان انت تكون نفسيا واقف على رجليك اكتر كمان من علميا، لان انتوا اكيد فاهمين النفسيه هي اكتر محرك دلوقتي للطالب بتاع ثالثه ثانوي. لو عايز تعرف تفاصيل الاشتراك على المنصه اكتب لنا في الكومنتات كلمه كين فالي واحنا هنراسلك ونبعت لك تفاصيل، او ابعت لنا انت مباشره على رسائل الصفحه واحنا هنتواصل معاك. وفي نهايه كلامي حابب اكد لكم انه باذن الله الفول مارك في الكيمستري شيء سهل تحصل عليه، بس بمذاكره وتعب ومجهود. خليك واثق في ربنا انه مش هيضيع تعبك ابدا باذن الله، خليك واثق بنفسك انه باذن الله تقدر تحصل على الفول مارك في الكيمستري، وباذن الله بنظام مراجعتنا هتقدر توصل للي انت عايزه. ابذل مجهود على قد ما تقدر، طول الوقت في وقت، طول ما الامتحان مش بكره تقدر باذن الله تزود مستواك وترفع من ادائك. اتمنى لكم التوفيق والصحه والسلامه، مع السلامه.